الباب هذا المفروض باب المدرسة، هذا المفروض باب المدرسة يدخل، هذا هو. يظهر لي ما فماش ماء، خاطر فما citerne ات نتاع ماء، يظهر لي ما فماش ماء، يظهر لي لازمنا نسألوا على الحكاية هذه، يظهر لي ما فماش ماء. عندكم برشا ولا تقراو هنا؟ قال لي عندكم تو. السنة الأولى، وأنت فين سنة تو؟ سنة خامسة. والمدرسة فيها شنو فيها الأيامات؟ باش نعملوا أقسام جديدة، فماش حس كي تقراو يقصوا معناها. شنو الحس نتاع شنو؟ كي تحضر التراكس. وانتم تقراو تسمعوا حس التراكس؟ شنو تتمنى انت معناها للمدرسة ذي؟ نتمنى هي تتحسن. ديما يكتبوها هكا، علم الأطفال وهم يلعبون. هكا علم الأطفال وهم يلعبون في المرمى نتاع المدرسة. وشي يخوف بالحق، معناها شي يخوف الحكاية. المرمى ديما تخوف. السلام عليكم. لاباس؟ سيد المدير؟ لشكون؟ ها؟ مرحبا. لاباس؟ قول لي عندكم مرمى هنا ولا شنو؟ وقتاش بديت يا خي؟ presque عندها يمكن دور 3 شهور 4 شهور حاجة. عندك 3 شهور من اي في ال zone هذيك. معناها بديت من الصيف وتوا قاعدة تكمل. اي ان شاء الله. وعندكم ماء هنا؟ راه في citerne ات فما ماء؟ لا، citerne ات تاع المقاولة، ما تو حاليا مقصوص الماء تاع جمعية. جمعية شكون؟ عندنا جمعية هنا كيما تاع المناش. جمعية تبع المدرسة؟ اي. الاولاد ما عادش تلعبوا غادي، اختار راي الحكاية. واه نسيت كان تصير حاجة لصغير شكون مسؤول؟ اثنين على شكون باش يتحمل مسؤوليته؟ فما حفره هكا ينقصوا عليها من قبيلة.